بسم الله والحمد لله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، المنزه عن الولد والشبيه والمثيل والنظير والند، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، لا يشابهه أحد ولا يشاركه أحد ولا يناظره أحد ولا يماثله أحد، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، المنزه التنزيه اللائق بجلال وجهه وعظيم سلطانه من جميع العيوب والنواقص التي لا تليق بهذا الرب الرحيم الكريم الحي الذي لا يموت، الودود اللطيف. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وإمامنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. سوف نتكلم بإذن الله عز وجل عن قصيدة لزين الدين العابدين علي بن الحسين. ليس الغريب، وأسأل الله عز وجل التوفيق وأن يوفقنا إلى ما فيه رضاه، وأن ينفع بنا البلاد والعباد والإسلام والمسلمين، وأن يجعلنا مفاتيحا للخير مغاليقا للشر، وأن يستعملنا في طاعته، ويجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائه حربا على أعدائه، نحب من يحبه بحبه ونعادي من يعاديه بعداوته. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن، لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن، سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن، ما أحلم الله علي حيث أمهلني، ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني، تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن، أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني، يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني، دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكار والحزن، دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني، دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني، كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني، وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني، واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هون، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني، وقام من كان أحب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال يا قوم نبغي غاسلا حدقا حرا أديبا عارفا فطني، فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء
ينظفني وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثة ونادى القوم بالكفن وألبسوني ثيابا لا كمام لها وصار زادي حنوطي حين حنطني وأخرجوني من الدنيا فواء سفاه على رحيل بلا زاد يبلغني وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال وخلفي من يشيعني وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسبل الدمع من عينيه أغرقني فقام محترما بالعزم مشتملا وصفف اللبن من فوقي وفارقني وقال هلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يونسني وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إله من يخلصني فامنن علي بعفو منك يا أملي فإنني موثق بالذنب مرتهن تقاسم الأهل مالي بعدما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي وحكمته على الأموال والسكن وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي لهم حلا بلا ثمن فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن يا نفس كف عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وضأ البرق في شام وفي يمن والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن ليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحد والكفن إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن لتنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهره بالذل والمحن سفري بعيد وزادي لن يبلغني وقوتي ضعفت والموت يطلبني ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلن ما أحلم الله عني حيث أمهلني وقد تماديت في ذنبي ويسترني تمر ساعات أيامي بلا ندمي ولا بكاء ولا خوف ولا حزن أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني يا زلة كتبت في غفلة ذهبت يا حسرة بقيت في القلب تحرقني
دعني أنوح على نفسي وأندبها واقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش وأيديهم تقلبني، وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني، واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني. وقام من كان أحب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال يا قوم نبغي غاسلا حدقا حرا أديبا عارفا فطني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني، وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن، وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حنطني. وأخرجوني من الدنيا فوا أسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال وخلفي من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسبل الدمع من عينيه أغرقني. فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوق وفارقني، وقال هلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يونسني، وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد أدهشني. من منكر ونكير ما أقول لهم، قد هالني أمرهم جدا فأفزعني. وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني. فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بالذنب مرتهن. تقاسم الأهل مالي بعدما انصرفوا، وصار وزري على ظهري فأثقلني.
واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي، وحكمته على الأموال والسكن، وصيرت ولدي عبدا ليخدمها، وصار مالي لهم حلا بلا ثمن. فلا تغرنك الدنيا وزينتها، وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن، وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير الحنط والكفن. خذ القناعة من دنياك وارض بها، لو لم يكن لك إلا راحة البدن. يا نفس كفي عن العصيان، يا نفس كفي عن العصيان، واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا، عسى تجازين بعد الموت بالحسن. ثم الصلاة على المختار سيدنا، ما وضأ البرق في شام وفي يمن. والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندمي، ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي، وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عذلي من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذرني. دعني أسح دموعا لا انقطاع لها، فهل عسى عبرة منها تخلصني. كأنني بين جل الأهل منطرحا على الفراش، وأيديهم تقلبني. وقد تجمع حولي من ينوح ومن يبكي علي وينعاني ويندبني. وقد أتوا بطبيب كي يعالجني، ولم أرى الطب هذا اليوم ينفعني. واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفق ولا هوني. واستخرج الروح مني في تغرغرها، وصار ريقي مريرا حين غرغرني. وقام من كان أحب الناس في عجل نحو المغسل يأتيني يغسلني، وقال يا قوم نبغي غاسلا حذقا حرا أديبا عارفا فطني. فجاءني رجل
منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. وأودعوني على الألواح منطرحا وصار فوقي خرير الماء ينظفني. وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا ونادى القوم بالكفن. وألبسوني ثيابا لا كمام لها وصار زادي حنوطي حين حنطني. وأخرجوني من الدنيا فواسفا على رحيل بلا زاد يبلغني. وحملوني على الأكتاف 4 من الرجال وخلفي من يشيعني. وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود لعل الله يرحمني. وكشف الثوب عن وجهي لينظرني وأسبل الدمع عن عينيه أغرقني. فقام محترما بالعزم مشتملا وصفف اللبن من فوقي وفارقني. وقال هلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يونسني. وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد أدهشني. من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني. وأقعدوني وجدوا في سؤالهم ما لي سواك إلهي من يخلصني. فامنن علي بعفو منك يا أملي فإنني موثق بالذنب مرتهن. تقاسم الأهل مالي بعدما انصرفوا وصار وزري على ظهري فأثقلني. واستبدلت زوجتي بعلا لها بدلي وحكمته على الأموال والسكن. وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي لهم حلا بلا ثمن. فلا تغرنك الدنيا وزينتها وانظر إلى فعلها في الأهل والوطن. وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الحنط والكفن. خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن. يا نفس كفي عن العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني. يا نفس ويحك توبي واعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسن. ثم الصلاة على المختار سيدنا ما وضأ البرق في شام وفي يمن. والحمد لله ممسينا ومصبحنا بالخير والعفو والإحسان والمنن.